مصطفى المسوي. اليوم راح نحكي عن خط الإنتاج، خط إنتاج الصناديق مع المثقاب. حكينا بالمرة الماضية عن الخط وشغلنا البرنامج، والبرنامج كان يعمل على مبدأ تحريك المكبس الأول، نزول المثقاب، انتظار بعض الوقت، تحريك عودة المثقاب والمكبس، ثم المكبس الثاني يعمل. اليوم سنعمل على جعل المكبس الأول لا يتحرك إلا إذا كان هناك صندوق. كيف سنقوم بذلك؟ أوقفنا البرنامج. أول شيء الصندوق، ها هو الصندوق. لن يتحرك الصندوق إلا إذا تحرك الخط هنا. الخط يتحرك بتفعيل Y6. إذن عند الضغط على X15 نقول له يعمل Y6. إضافة إلى حساس الصندوق هنا. حساس الصندوق في اللوج نيفو هو X6. إذن لا يتحرك المكبس، خط المكبس هنا لا يتحرك المكبس إلا إذا كان X6 شغال. إذن تحرك المكبس، نزل المثقب. ماذا سيفعل المثقب؟ المثقب سيدور. نحن الآن لن نفعل هذا، نحن فقط نريد أن نتأكد أن العمل صحيح ثم نتابع العمل. نجرب البرنامج. تحرك المكبس عند وجود الصندوق. الآن لا يوجد صندوق، وبالتالي سيعود المكبس إلى الوراء ولن يكون هناك صندوق. سنرى ماذا سيفعل. إذا توقف المكبس لا يعمل. المكبس هنا التحديدات أو بارامتر له X6 غير مفعل، X0 لم يتحرك المكبس إلى الأمام وبالتالي لم يتفاعل X0 خروج المكبس، وبالتالي لم يتم نزول المثقب X4 غير موجود وX0 غير موجود، لن يعمل الضوء. C1 موجود وY7 لم يتحرك وبالتالي هذا الخط كله لن يعمل. وC2 هي التي ستسلم العمل إلى المكبس الثاني وبالتالي لن يعمل المكبس الثاني. إذا شغلنا لحد الآن هون سليم. نضيف صندوق آخر لنرى. إذن تم الأمر كما أردنا. ماذا سنضيف تحسينات للبرنامج؟ عند نزول المثقب يجب أن يعمل المثقب. عمل المثقب Y5. إذا عمل المثقب هنا يظهر ضوء أحمر ضعيف ولكن يمكن أن يرى. لحتى نقدر نضيف عمل المثقب سنعمل على فصل هذين بين C2 و T1 على مع فصلهم ووضع كل قسم في سطر مختلف. نضيف سطرا هنا. نأخذ T1. متى سيعمل T1؟ سيعمل T1 عندما يكون المثقب يعمل، وبالتالي طبعا المثقب يعمل وضوء الإنذار شغال Y7 و Y5. في الحالة يعمل الزمن T1 3 ثواني. وبهالحالة شو اللي بده يصير معنا؟ أول شي بده يقف عمل المثقب اللي هو ريسيت Y5. أيضا سيعود المكبس وسيعود ريسيت Y4 المثقب.
هنا لم يعد بحاجة إلى Y4 ولا Y1 ولا للزمان، إنما فقط يعمل المثقب Y5 set Y5. نجرب هذا البرنامج ماذا حصل معنا. عندنا صندوق X15 يعمل المثقب هنا، عاد الصندوق والمثقب وعمل المكبس. بالشكل نستطيع أن نقول أنه عمل كما هو مطلوب منه. أوتوسكاب يعمل أوتوماتيكيا. نبقى قليلا لنرى. إذا نستطيع أن نقول أن هذا الخط الإنتاج يعمل بكفاءة وكما هو مطلوب منه وكما صمم له. كيف فينا نحسن عمل هذا الخط الإنتاج بحيث لا تتكدس عندنا الصناديق في الأعلى؟ في عنا حساسين، حساس أعلى وحساس أسفل. حساس أسفل أعطينا خيار حساس عندما يكون هناك صندوق يعمل المكبس. رح نشتغل الحساس الأعلى بحيث عندما يصل الصندوق إلى هنا يقف هذا الخط عن العمل. دعونا نجرب قليلا. أين سنضع هذا الأمر؟ الموضوع بسيط، فقط نحذف Y6 من هنا ونضيف سطرا في الأعلى ونقول في حال يعمل، يعني بمعنى آخر يعمل Y6 في حال كان حساس X7 عفوا ليس X7، لا نقول X7، ليس X7 يعمل Y6 مباشرة. Y6 في حال ليس X7 يعمل Y6، في حال اشتغل X7 يقف Y6. نجرب الموضوع. X15 راح أعمل على تسريع هذا الخط بالمونتاج إن شاء الله. نلاحظ توقف Y6 عن العمل، توقف الخط، لم يعد يدفع بالصناديق. الآن ما زال الحساس يعمل. نرى عندما يسقط هذا الصندوق ماذا سيحصل. إذن عاد للعمل. إذن تم الأمر بسهولة. بتمنى تكونوا استفدتوا من الحلقة، ما كانت طويلة الحمد لله. ورح نعمل المرة الجاية أو الحلقة القادمة كيف نعمل على ميتال بوكس، أي على الصناديق الحديدية مثل هذا الصندوق. في حال كان صندوق حديدي ما بدنا المثقب ينزل، فقط يخرجه المكبس الثاني مباشرة. نشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم. كان معكم مصطفى من السويد.